سبب بسيط وقع بيناتنا انا وياه في القسم الساعة الاخرى من 5 ل 6، وقع بيناتنا نقاش اللي بسيط على مسطرة، ماشي شي حاجة. صافي سكتاتنا استاذه، خرجت جات مع 6:30 هي وصاحبتها، كنتفاجئ بها كنلقى في باب المؤسسة كتسناني. السلام عليكم، انا آية حمود، كنسكن في مدينة جرف ملحة. تعرضت للاعتداء من طرف تلميذه كتقرا معايا في نفس القسم مع 6 ديال العشية، شهر 8 شهر 10 2024. خارجين مع 6 كنتفاجئ باللي واقفة لي امام باب مؤسسة، شداتني من شعري. ما وقع بيناتنا حتى شي نقاش اللي يستاهل هذا الشيء. شداتني من شعري وضرباتني ب rasoir لوجهي، كانت دايرة rasoir بين يديها، انا كاع ما شفت rasoir. ضرباتني لوجهي، صافي شفت راسي غرقت الدم. هي هربات هي وصاحبتها، انا هزوني صحاباتي داوني للطبيب جرف الملحة. صافي الطبيب عيط ليا على والديا، جاو والديا، قال لهم بنتك راه ما نقدرش نخيط انايا، واش ندفع لكم الرباط ولا قنيطره؟ قال له بابا ديال بابا، قال له دفعها ليا القنيطره عند خويا هنايا كيسكن في قنيطره. صافي جينا لهنايا، مشينا للطبيب خصيصا في التجميل، خيطني خياطة تجميليه. صافي تما بقينا كنتبعوا القانون ديالنا في محكمة بالقصيري، بقينا متبع القانون تخرجوا ليا ندير الخبرة في بالقصيري، تابع طبيب بالقصيري، مشروع بالقصيري. درت الخبرة، مشيت ندير خبره بحال اليوم الخميس وعندي المحكمة نهار الاثنين، كنشكو عندي بالاثنين. مشيت درت الخبرة، شاف ليا وراقيه، شاف ليا الضربة من تضربت، ما عينيش وما قلبش ليا وجهي. صافي وقال لي سيري بحالك، القرار غتلقايه في المحكمة. جيت انا والاب ديالي نهار الاثنين، كنمشي كنتفاجئ بالقرار بلي انا ما عنديش شي ضرر وما عنديش شي عاهة مستديمه ولا شي حاجة، ما عندي حتى شي حاجة. انا عندي عاهة مستديمه في نفسيتي، انا محطمه. انا بغيت القانون ياخذ لي حقي، انا بغيت القضاء ياخذ لي حقي. انا تخسرت في وجهي، انا 38 غرزه اللي تغرزت في وجهي. صافي تما بقينا متبعين. دابا كنت متبعة مع الطبيب التازي في الدار البيضاء، كندير حصص تجميليه ليزر. دابا درت بعض الحصص في الدار البيضاء، وباقي متبعين في محكمة بالقصيري، وباقي نتابع الحق ديالي. سبب بسيط وقع بيناتنا انا وياه في القسم الساعة الاخرى من 5 ل 6، وقع بيناتنا نقاش اللي بسيط على مسطرة، ماشي شي حاجة. صافي سكتاتنا استاذه، خرجت جات مع 6:30 هي وصاحبتها، كنتفاجئ بها كنلقى في باب المؤسسة كتسناني. انا ما بغيت والو، انا بغيت حقي، انا بغيت القانون ياخذ لي حقي. انا بغيت هاد البنت راه كيما دارت لي انا راه تقدر دير لبنت اخرى. انا بغيت القانون ياخذ لي حقي، وبغيت القضاء ياخذ لي حقي. عيط لي واحد السيد قال لي دابا فين؟ قلت له انا في الجردة. قال لي دابا اجي لعند البوليس، ايا راه ضربتها وحده ب rasoir. من تما سبقها وحده للسبيطار، تنوصل للسبيطار تنجبر تما وصلوا البوليس. هي هذه. قال لي جيب الحالة المدنية هذه بنتي. قلت لهم بنتي. قال لي جيب الحالة المدنية، عطيتهم لا جابت الحالة المدنية لا ارض. ملي سالاو عيط لي الطبيب قال لي دابا كيفاش، واش ندير لها العملية هنا ولا ديها العملية تجميل؟ قلت له الله يرحم الوالدين، لا ما عاد تنصحني لوجه الله، الا انت تبقى بينا عنديها العدوله ديال القنيطره. قال لي واش الرباط ولا القنيطره؟ قلت له لا ولادي في القنيطره. قال لي صافي نعمر القنيطره. هي هذه ولا عمر لي القنيطره. مشيت عيطت على الطوموبيل، جبت ولادي وجيت في الليل لهنا. عيطنا على الدكتور جا دار لها العملية في الليل. لا غدا عاود مشينا لعند الطبيبة النفسانيه، عاوتاني مشينا لعند الطبيبة وحده ثانية في السبيطار الغابة. ايوا بقينا متبعين معاهم، ديت لهم هادو السرفاتي الجرف لعند البوليس. صافي من تما شدوها جابونا بالقصيري. كنت متبع معاهم دابا من شهر 10 وانا متبع معاهم. وبنتي هي ضاعت في وجهها، انت تشوف شرطة من وجهها واش لا شرطة من وجهها وكل شيء الاخر. انا تندافع معها تيسهل الله، تنوجدها القضاء اذا واخذ لي حقي من بنتي، وهاد الظاهرة ما يخلوهاش تبقى ناضي، خصهم ضروري يحبسوها.